اهلا وسهلا بكم خياتي وميماتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. لقاكم الفيديو تاعي بخير. اليوم كما راكم تشوفوا في الصورة تاعنا جيتكم بالوصفه تاع البنيون، يجي بزاف شباب ويجي معسل من الداخل. جربوه ما راحش تندموا عليه. شوفوا كيفاش يجي من الداخل ويجي طري ويجي معسل ويطول لكم، ما عندوش ما فيش الصوالح اللي بالك يخسروا ولا كريمة اللي تخسر لنا، يقعد لنا بزاف من الوقت. واش نحتاج للوصفه تاعنا؟ البنيون ما فيش مقادير مضبوطة، درت وخلاص. درت كمية من الكاوكاو كنت حمصته وقليت، حمصته وطحنته، كمية ونص علبة تاع بيمو كانت عندي رحيتها، وباكيه تاع gaufrette تاع الشوكولا ايضا كانت عندي ورحيتها، وثلث مغارف تاع الكاكاو، وشوية من العطر تاع القهوة. العطر تاع القهوة لازم هنا في الوصفة تاعنا، parce que هذا البنيون يجي بال goût تاع القهوة، يجي عنده واحد ال goût ما تتصوروش كيفاش. لو كان جا المذاق يوصلكم نذوقوا الخياتي. ونزيد له ملعقة كبيرة تاع النيسكافي. النيسكافي والعطر تاع القهوة هما السر تاع البنيون تاعنا تاع اليوم، يجي فيه واحد ال goût بزاف شباب. نخلط كاع هذوك المكونات، مقادير بسيطة متواجدة في كل بيت. درت قولوا قيس 3 مغارف تاع كريمة الوجدان كما راكم تشوفوا. وايضا قيس 3 مغارف تاع شوكولاتة تاع الطلاء الماكسن. اللي ما عندهاش الوجدان ديروا غير شيكولا تاع الطلاء وكمية من مربى المشمش كما راكم تشوفوا، ال confiture تاع المشمش ايضا قيس 3 مغارف. ونلم هذاك الخليط كما راكم تشوفوا حتى نتحصل على عجينه كما هكا. ما نخلوش يابس، نخلوه شوية طري باه كي نزيدو نقلاصو بالشيكولا يجينا طري من الداخل هذاك البنيون. نجي نكور هذوك الحبيبات تاع البنيون. هنايا كانت عندي هذا الشيكولا درتهم في حمام مائي يذوبوا، راهم يذوبوا على جهة. وجيت نكور الحبيبات تاع البنيون كما راكم تشوفوا، كرات صغار متوسطين، ما كبار ما هم صغار. كور كاع هذيك الكمية تاع البنيون. اللي تحب دير فيه، انا ما بغيتش ندير فيه اليوم المارغرين، خليته يجينا كيما الشيكولا اللي نشروها من برا. هذا البنيون تاع اليوم يجي كيما الشيكولا اللي نشروها من برا. واللي يحب يدير بعد ما كورت كاع هذوك الحبات، نروح الشيكولا اللي كنت ذوبتها، هاد الصوالح ندير اللي كانت عندك في البيت ديريها. قلنا هنا بعد ما ذابت لي الشيكولا كما راكم تشوفوا، درت لها شوية من عطر القهوة اللي كنت درته في مع هذوك المكونات، يعطينا goût شباب للشيكولا. نخلطو مع ذيك الشيكولا. زدت بعد ما ذابت لي ذيك الشيكولا، زدت لها مغرف صغيرة تاع الزيت وثلاث مغارف تاع الحليب، خلطتهم كما راكم تشوفوا حتى تحصلت على هذاك القوام. شوية تاع كاوكاو كنت خليتها من الخليط هذاك زدتها للشيكولا. نخلط مليح ونبدا نقلاصي في ذوك الحبات تاع البنيون. الشيكولا كي ديروا لها الزيت يجي تبريي وتقعد طرية. نبدا نقلاصي في هذوك الحبات. درت الحبة فوق الفرشيطه وراني نقيس عليها في الشيكولا بالملعقه. قطر مليح هذيك الحبات تاع الشيكولا، نقطر مليح هذيك الحبة ونحطها في سني كنت درت له ال papier film باه كي نقلع هذيك الحبة كي تجمد لنا ونقلعها بسهولة. نكمل كاع ذوك الحبيبات. جربوه surtout المبتدئين، وصفه سهلة ويجي بزاف بنين. جربوا ذا الوصفة ما راح تندموا، surtout بال goût تاع نيسكافي يجي بزاف شباب. بعد ما كملت كاع ذوك الحبيبات، هنايا جيت نوريكم، كان عندي حبيبات تاع بندقه وحبيبات تاع اللوز. جبت هذا ال nacré السائل الذهبي درته في pinceau وبديت نزوق في هذوك حبيبات تاع البندقه واللوز كما راكم تشوفوا بال pinceau. شوفوا كيفاش يجوا، زينت بهم حبيبات تاع البنيون من الفوق. هذه هي. ومن بعد ندير ذوك حبيبات البندقه فوق البنيون قبل ما تنشف لنا هذيك الشيكولا. يجي بزاف شباب شكلا ومذاقا. ها وين البنيون تاعنا بعد ما نشفنا درتو في les caissettes وقدمتو. شوفوا كيفاش يجي شباب ويجي حمر الوجه. ووصفه سهلة ان شاء الله تجربوها، واللي عجبتها الوصفة ماذا بكم خلوا لي تعليقاتكم، والى وصفه اخرى ان شاء الله. باي.